كبرات تخاتلتي مدبات ساتلايت تلفزيون إريسات نلومي حجخة من يزموت زبل حدا مدب حزنا لكم قريبنا لنا نمكت تالو بخبري نعدم كوينات مالت ننحد حدوم زي فالتون زي تسألون من إسيات بوسانة ننحد حدوم زي فالتون زي تسألون قمدما زي كاتلو عبيت زواقولو عوديو برقت زبها هلازي أب هاقرنا ننويح عمتات زتفتسمن حجون زفتسم زلوني أب هاقرنان كبابينان دارقا نحاد خفل الزمن استتسقع سنسلتاوين يكونات جيزي أحلفنان حجون تمساسالي نحلف لنا نزبق الليلوخو قرز قبقو طفقات بمبرعان نزي خبابي سلام بمخلقن كل جيزي أب مكراخ النبر زقبرنا وحدات سبات دما اللو إسياسن قجلون هزب خموت كسنكل كمزابل كعرقن كسلدلن كلو نسومقن لك أب سلام دسيت كمزلو يوم زوم سباتن صدرؤمن التي زاقلوا حوي كم فيلم بموسكوت يوم زعزبوه نناتنت إيرتراز تخايدق آلسي كونات دسيتات حانش كونات إيتيو إيرترا كم ودما زدا حرواي كونات تقراي متقاس سيكال زوم كلهم سنسلتاوين في الساميتات إسياسن قجلؤن هابتي أبلع لهابتي سلطان أبلع لسلطان متشوت أبلع لمتشوت زفتر اللهم ناينا برؤمن هلاوي أمن مسرت يوم اتين ناتنت إيرتراز تخايد خوينات 3 عامت وسيدو نفس وكف دقيقان ساعات لما من إسيات نقزفن انداسن كلن حليفو كونات باطع 7 شوعاتن شالشاي ورار نادو إز سرحيت فنكل كومون شحنش عتميتن 9 حدن محرر ملا هاجر هيوت من إسيات وسيديو أبتو خويناتتي لعلي 100 الشح سلاماويان سبات حاليقوم يوم مليونات دما تمزابيلو من تسديدو من اتو خوينات مستفتسمه اتوم كلت مراحتنا يتهوكت فرص عرم حفيسهم إسياس ملئت هاجر مس حزبان بهرياوي تفطران أب تحت بحتاوي وانتو خمس شلمات كوننا كلو منغستو هايلو ماريام دما مسدرؤون أب زمبابي تسديدو بمتشوت ينبرالو إسياس نتاز تركب هاجر بهيوت كساب زلو وانا أخوينو خنبر انتو خوينو بتز تلمد خويناتن عقل قرن تراحيو نفس وكف كوحتا ناب عبي خوينات مغيار كا فوليمو يويو زحالفة 3 عامت دما بزاق قباب من إسيات أب كونات أب متطاق أحلفو حانش زغور أب شحنش عتميتن 95 إرتران يمنن برسيتات حانشن زغورن تسحاحبا نسلست معالتات زغت سأل خوينات دما أكايدا أب مودعتا أتن دسيتاتنا يمن نخوخونا توسينو أب تقجت 10 تقلت إرتراويان 15 دما يمناويان وتهدرات تقتلهم بريزيدنت يمن علي عبد الله صالح مزرراب نتقجت تزقدمو زوم كلهم من إسيات أي متفقون نيروم إلو كوينات إيتيو إيرترا إذا أبي إيرترا زلو سرعات الشجرات بسلام كفتحو خمزخولو تسكروا أي فلتنيو ينقاس يعبا زي مسممع أبزهلو اللو جزي دما تقلاتيفو مساريا يلعل برقت اتهلكيت عنوة بزحيو بفلاي مس إثيوبيا أمو موالادرتي يبلون عبيتي فخاخرو من إسياد دماتت تحفيسهم أب مقاريا خوينات يتبسو أمون غوزن كلت هاقرات كاب قنبت شحنش عتميتن 9 شمونتن كساب سنة خلت الشح أزيو خبيت خوينات تخايدو اتو خوينات من بعد ما نتبهال حماد قشات تقوات أترين يرو إذا قشات زيو زبهال معدن وين دالية بلان كامون أزيو زمناو استراتيجيكاونا كمامت أي حازتن قن بخلتي وقن كساب 300 شح زقمت هيوات بلعا أمو داتا دما أبتي دوبات لنا أشتو مكيارات راح بمقبار اتخوينات بسلام تفتحو مستزفة سدمن زتفقه هيواتن أولا يركا خرق خلو اتفلت سامي أزيز حفرن أبلع لخلتي أم هزبتات بفلاي دما أبلع لمن إسيات عبقا بنكا بستفلت سامي الزمسكر إنيرو الجمامرا اتخوينات أب شدوش تقنبات شحنش عتميتن 9 شمونتن قل شمونت زخونو مكوننات إرترا تقتلهم اتقاب إيرترا زلو سرعة دما كبرتي أجوال زعاتق سراويتنا بادم غاريتو مستوم أبقدميهم زرخبوهم من لشان بوليسن دما كوينات كفيتهم إثيوبيا دما ملوء كوينات أنصار إيرترا أوجا اتنوشتي في السامي ناب عبي كوينات معابيلو ن4 سومونات زخون دما ناي مدافع تانكتاتن كمون ناي أقار سراويتو تخايدو أب السنة شحنش عتميتن 9 شمونتن منقست إثيوبيا أب معرفو نفرتي أسمرا متقعت أير فتسيمو إيرترا دما تمساسالي قبل ملس فتسيما أب كلتيو هزبي بزح حدقا أوريدن اتحد حد متققع نسيفل سبات قداي زقبر إنيرو ودب حورات هاقرات دما كوننو
ድሕሪዚ ብፀቕጢ ማሕበረሰብ ዓለም ክልቲኦም ወገናት ብነፈርቲ ምድብዳብ ኣቋሪፆም ኩናት ግን ደው ከብላ ኣይደለያን ኣንቂደን ህዝቢ ዓለም ብዕድልቲ ህዝቢ ተጨነቐ ኩነታት ብሰላም ንኽፍታሕ ድማ ፋሕተርተር በለ ውድብ ሕቡራት ሃገራት ኣሜሪካ ከምኡውን ሩዋንዳ እማመታቶም ሒዞም ቀረቡ እቲ እማመ ናብቲ ቅድሚ ኩናት ዝነበርኩሞ ቦታታት ተመለሱ ዝብል እዩ ነይሩ ኤርትራ ነቲ ጻውዒት ነጺጋቶ ክልቲአን ሃገራት ድማ ኣሎ ዝበሃል ሰራዊተን ናብ ዶባት ኣጸግዖኦ ድፍዓት ምፍሓር ድማ ጀመራ ኢትዮጵያ ኣዝዩ ብዙሕ ሰራዊት ብምውሓዝ ኣብ 22 ለካቲት 1999 ባድመ ንምምላስ መጥቃዕቲ ኸፊታ ኤርትራ ዝያዳ ኣብ ድፋዕ ምስራሕ ኣተኪራ ትሰርሕ ነይራ ሳሞራ ዮኑስ ኤርትራውያን ኣብ ድፋዕ ምስራሕ ንፉዓት እዮም ንሕና ድማ ኣብ ድፋዕ ብምቕባር ዝወዳደረና የለን ኢሉ ነይሩ ኢትዮጵያ ፀሓይ ዓራርቦ ዝብል ወፍሪ ኣዊጃ ኣብ ማዕርፎ ነፈርቲ ዓሰብ መጥቃዕቲ ብምክያድ ድማ ጀመረቶ ውግእ ብኩሉ ግንባራት ጻዕጺዑ ሰለስተ ክፍላተ ሰራዊት ኢትዮጵያ ድፍዓት ኤርትራ ሴረን ናብ ተኾምቢያ ገጸን ገስጊሰን እቲ ኣብ ባድመን ከባቢኡን ዝነበረ ሰራዊት ኤርትራ ኣጽዋሩን ድፍዓቱን ራሕሪሑ ከይቁረጽ ብምስጋእ ከንሳሕብ ጀሚሩ ኤምኣይ 24 ዝዓይነተን ሄሊኮፕተር ኢትዮጵያ ነቲ ዘንሳሕብ ዝነበረ ሰራዊት ኤርትራ እናተኸተላ ኣጥቅዖኦ ድሕሪ ከቢድ ናይ 5 መዓልቲ ኩናት ድማ ኢትዮጵያ 10 ኪሎ ሜትር ዝኸውን ደፊኣ ንውሽጢ ኤርትራ ኣትያ ኤርትራ ኣብ 27 ለካቲት 1999 ንውዕል ውድብ ሕቡራት ሃገራት ተቐቢለ ኣለኹ ኢላ ኢትዮጵያ እውን ተቐቢለ ኣለኹ ኢላ ናብ ውሽጢ ኤርትራ ገጻ ካብ ምግስጋስ ግን ደው ኣይበለትን ኤርትራ ናብቲ ቅድሚ ኩናት ምጅማሩ ዝነበረቶ ቦታ ክትምለስ ኣለዋ ዝብል ቅድመ ኩነት ድማ ኣቕረበት ድፍዓት ተፈራሪሱ ብምንባሩ እቲ ኩናት ናይ ቀዳማይ ኩናት ዓለም ዝመስል ኮይኑ ነበረ መንእሰያት ክልቲኡ ወገናት ረመፅ ተኻዕዎ እሳት በልዖም ሬሳ ኩምራ ኾነ ህይወት ሰብ ሓሲሩ ሩባታት ጎላጉል ኣኽራናት ብሬሳ መልአ ኣብ 16 ጉንበት ኢትዮጵያ ብሩባ በለሳ መጥቃዕቲ ገበረት ድሕሪ ናይ 2 መዓልቲ ከቢድ ኩናት ኤርትራ ብወገና ጸረ መጥቃዕቲ ገበረት ጋዜጠኛ ቢቢሲ ናብቲ ቦታ በፂሑ ነይሩ ልዕሊ 20 ዝኾና ዝዓነዋ ታንክታትን 300 ዝኾኑ ዝሞቱ ወታደራት ኢትዮጵያን ከም ዝተዓዘበ ሓቢሩ ኣብ ጉንበት 12 ኢትዮጵያ ኩሉ ዓይነት መጥቃዕቲ ዘጠቓለለ ሰፊሕ ውግእ ከፊታ 4 ከቢድ ብረት ዝዓጠቓ ክፍላተ ሰራዊት 22,000 ኣጋር ሰራዊትን ነፈርትን ደብዳብ ከበድቲ ኣጽዋርን ኣሰንያ ነቲ መጥቃዕቲ ኣካየደቶ ኣብዚ ግዜ እዚ ኢትዮጵያ ብብዝሒ መጽዓኛ ንዕጥቅን ስንቅን ትጥቀም ነይራ ዝበዝሕ እቲ ውግእ ብኣጋር ሰራዊት ዝተኻየደ ኮይኑ ዘዝተታሕዘ ቦታ ንምውሓስ ድማ ታንክታት ተኸተላ ኣጋር ሰራዊት ብዝተኻእለ መጠን ድፍዓት ንምስባር ይፍትን ነይሩ እዚ ኣገባብ እዚ ድማ ከቢድ ዋጋ ኣኽፊልዋ ኣብ መወዳእታ ኣብ መንጎ ሻምብቆን መንደፈራን ዘሎ መስመር ሴሮሞ እዚ ድማ ነቲ ኣብ ምዕራባዊ ግንባር ዝነበረ ሰራዊት ኤርትራ ዕጥቅን ስንቅን ከይበጽሖ ገበሮ ኣብ ጉንበት 16 ነፈርቲ ኢትዮጵያ ኣብ መንጎ ዓረዛን ማይድማን ከምኡውን ኣብ መንጎ ባረንቱን ኦመሓጀርን ኣጥቂዐን ናይ ኢትዮጵያ ኣጋር ሰራዊት ናብ ዳሰን ከባቢ ባረንቱን ማይድማን ገጹ ገስገሰ ኣብ ዝቐጸለ መዓልቲ ድማ ነቲ ቦታ ተቆጻጸረሞ ኣብ ጉንበት 17 እቲ ኩናት ኣዝዩ ኣሰቃቂ ብምንባሩ ውድብ ሕቡራት ሃገራት ኣብ ክልቲአን ሃገራት ናይ ኣጽዋር እገዳ ገበረት ኣብ ጉንበት 23 ኢትዮጵያ ነታ ብኸቢድ ዕርዲ ተዓጊታ ዝነበረት ዛላምበሳ ተቆጻጺርና ያለና ኢሉ ኤርትራ ንሰላም ክንብል ዛላምበሳ ሓዊስካ ካብ ኩሎም እቶም ኣከራኸርቲ ዝበሃሉ ቦታታት ወፂና ኣለና ድሕሪ ሕጂ ኢትዮጵያ ኩናት ንምቕጻል ምኽንያት የብላን ኢላ ብድሕሪዚ ኣብ 18 ሰነ 2000 ክልቲአን ወገናት ናይ ሰላም ስምምዕነት ኣብ ኣልጀርስ ተፈራሪመን ህልቂት ኣብዚ ኩናት ኤርትራ 19,000 ወታደራት ከም ዝተቐተልዋ ክትሕብር ከላ ኢትዮጵያ ድማ ካብ 34,000 ክሳብ 60,000 ወታደራት ከም ዝመትዋ ኣፍሊጣ ልዕሊ 67,000 ወታደራት ኤርትራ ከም ዝተቐትሉ ድማ ወሲኻ ገሊጻ ሓደ ድምፂ ንዲሞክራሲያዊት ኢትዮጵያ ዝተባህለ ብስቱር ዝቃወም ውዳበ 123,000 ኢትዮጵያውያን ከም ዝሞቱ ሓቢሩ ገለ ሓበሬታታት እውን ኤርትራ ልዕሊ 150,000 ኣጥፊኣ ኣላ ዝብሉ ኣለዉ እዮም ብሓፈሻ ግን ኣህጉራውያን ተንተንቲ ብክልቲኡ ወገን ልዕሊ 300,000 ሰባት ከም ዝሞቱ ይግምቱ ገበናት ብክልቲኡ ወገን ኣዝዩ ብዙሕ ህዝቢ ተኸላቢቱ ብፍላይ ድሕሪ ጉንበት 2,000 ኢትዮጵያ ሓደ ረብዒ መሬት ኤርትራ ምስ ሓዘት ልዕሊ 650,000 ተመዛቢሉ
كلهم أبتي استتحز مريت زنبرو تحت قرص دما عنيهم أب مأخل إثيوبيا زنبرو إرتراويان أب مأخل إرترا زنبرو إثيوبياويان المنقستات علما قبرهم أهقراوي تكال سبعوي مسلات إثيوبيا لعلي 7 شح سلاماويان سبات كتبار الكلا إرترا دما كبابي 7 شح سيفيل سبات كم زبار را حابيرو أتوم أبي إثيوبيا زنبرو إرتراويان زبزحو مس إثيوبياويان بمنسسار زحاشق الطباوي درجان يروهم كل نبرتهم دما تزمته أبي كلتين هاجرات عمتن شكانن زمل أو مغرفتن من كلبات النيرو تحت عدمة والتهدرات أبزخينات تساتفو تحت عدمة هتانات قوليحو يرأنيرو بفلاي بوغن إثيوبيا ناي بحت غازيتاتن زي من قستاوين تكالاتن يأوينا لين كساب أبيات تمرتين لخلكا كابتاش أي كفلن لعلي نخخطبو تغيرو أبتز قبر زنبرة مع بلاوي وقدما معرفة آيتن معرفة فنجن كوينهم الرقفو قطبا إذن كلت هاجرات اتنكاب علم زلخيا ينيرن بتي أقدمو زنبرة خيناتن دركن ماسينن ينيرن إذا السعاب خينات جما نقولو اتي زنبرة قطبا حتى تيبو وسنو إرترا زبزح قطبا أبي إثيوبيا يزمر كوس نيرو إثيوبيا ون بوغن بتنكلت ولبات إرترا آيات حستوآ تلأخ نيرا أب مجرشتا أهقراوي بيت فردي كتما بادماني إرترا خبا كالو قل خفال وسناسن بادماني إثيوبيا توهبه التخوينات أب دوبات زن كلت هاجرات بزح لوتي أيمتان إذا زواجو بوتاتاتون زخون استراتيجيكاوي يكون قطبا وربحا زي بلو درق قرباتاتيو حزب عالم دما نخلتي مراحتي كلت براحات بممشت زبقاسو يلو كعابهم كوينات تقراي أتوم النازخلت حزبي كبيد واقا زخفلو مراحتي بسلو كحوي عدلها بون حلافنت وسيلومون يغريتها أي حاتتوون نلعل عسران حموشتن عامتات دما أسيرومن كونينومن نزغلت الكوينات كتسبي ويوم تسانيهم إثيوبيا مراحتا قيرا حدش معرف دما تخفته حزب دما حجز كل خفو حليفو زمن السلام متيلنا يلو تسفا قبره حزب المراحتون قن ببينيو حلمومن تمنيتومن بزي هلكيت عنوات سنكلنا سدتن هاجر زم حدر زي مسلم مراحتو نخوينات تلالو أتي أب تاريخ زخبابي زبزح هلكيت زأنقل خوينات دما كاب 3 كلتشن عسران كساب 3 كلتشن عسران كلتن استخايده أب زخوينات منقستي إثيوبيا سرع الشعبية من الشتات أمحارا بحر وغن بتخالق وغن دما سراوي تقراي كوينهم قتمو أب مجمريا نايتو خوينات أب 11 كلتشن عسران لعل شدوش تميت زخونو سيفيلات سبات أب معراب تقراي مايكادرا أب زبهال بوتا بغوزمون كاراتات انتقتلو ناتو قدايا ملكيتو علم لخاوي سبعوي مسلات إثيوبيان مسرتاوي مصنعات جيروم نيروم كوم اون فاينانشال تايمسن رويترسن أب تبوتا زنبرو سدتنياتات الزراريبن أمو داتا دما نتقبن زفتسمو نيام حرام من للشاخوينهم اتوم قدايا دما تقارو مخانم الرقاقيتن بدحريقو حمورا بوغن إرتراخ جبجب جميرا سانيحونة تبوتا سراويت إثيوبيا تغطات إلمو من للشاتات أمحارا دما سعيبهم قتلو سراويت إرترا سراويت منقستي إثيوبيان كوم اون سراويت أمحارا نسراويت تقراي كتقعو جميرهم كاب عسب زبقسا سرحات شاينا زغونا درونات دما نمغازينوتات عتقن سنقن تقراي دقعو نزي تقتلو تقراي ناب كل الأمحاران إرتران ميسايل توكيسا بدحرزي سراويت إثيوبيا رايا شري ألاماتان عدوان أخسومن تقواتاترو ناب عد قرات قصهم دما قسكيسهم سراويت إرترا دما بوغن عد خلا زلام بسات أرونا عليتنان بادمن يواقون يروم أب 11 رئيس ختما خلل تقراي مقالة تخبيبا كورنيل لجنة أقاي استبحله والتهدراوي أزاز منقسي إثيوبيا نمقالة محرة بزي بلو أقباب كدبدبا مخانو سيفيل سبات دما نفسهم كوتسون حبيرو نقهو 11 دما مقالة خدبدب جميرا أما سيو دما 5 تحزت تقليسو تقارو نابرخاتات تقراي وطيوم أبو خوينوم داقماي بمودداب دما مكلخال سراوي تقراي زبل وداب بمسرات دباي وق جميروم أب 11 شعاتن سراويت إرترا أب أخصم العلي شوعات ميتي سلاموين السبات كم زغتله علم لخاوي سبعوي مسلات حبيرو أتي ببزح بدل زوردور نبرا حزب تقراي دما تقليلو أب قون سراويت تقراي تسلفه أتي سراويت دما حيلن دادل بخده
بدحرزي التي أبي ملأ برخاتات التجراي تزرقيحو زنبرا سراويت إثيوبيا اندخبكبو ناب كتماتات كملسوو جمرو قتيلو بارلاما إثيوبيا نحوحات قبل الشبراوي ودب مخانو بوقعي أوجو أب السنة 22 دما سراويت تجراي نفاريت هاريمهم أودغو كابشعو جميرو دما لعلوا إيد بمحازنتو ملكعو قيرو مقالة دما اندقنا أب تحت قصصرهم أتوت منغستي إثيوبيا خونتات قيايرو مستعذبة بيناوي تخصي دونا مبال وسانة 5 قبل حبيرو سراويت تجراي قن أب مقالة دواي بلن ناب كلل أمحارا قصو قسقس جميرو قدامي منستر أبي بيت خونتات أمنا سقع لخلن كلات دما سراويت كواتقا أززن إذا كل خينات ككايد حزب تجراي أب كبابا ينيرو كل محبراوي أقلقلوت ينبرون بسبب أو خنوتات تخلل استشاغلوا على وسب سلطان ودب حبرات هاجرات دمصهم أسمعوا أبد ما أنتهم استقاوموا شوعة سب سلطان أباررهم كابشهم من تقمتي خلتشحن عسران حدن جميرو سراويت إثيوبيان بصوتون تانكتات هليكوبترات كبرت أسوار نفرتن درونات أواليدهم كبير ملسمت كعتي جميرهم بدحرزي سراويت تجراي كابت حيزو زنبرا خبابيتات كنسحب جميرو أبتر خلتشحن عسران قلتن منغستي إثيوبيا نختماتات تجراي بنفرتي هرمن لعلي 208 سلاماوين سبات دما تقتلوا كابزيوم 50 شدشتن أب معسكرات سدتنياتات جدبيت زنبوريوم أبتا ورحتي منغستي إثيوبيا أسرات فتحوا مسمرحة تجراي كالزرارب كمزدل دما أفليتو أب مودعتانا حسا خلتشحن عسران قلتن اندقنا خينات جميرو وقع قتلو منغستي إثيوبيا دما سراويت تجراي أطوار بكونتروباندا يقطوالو يلو خسيسو أبزي زيزي فانو أب حزب تجراي كبير بدل يسعب كمزلو مرر مفيو أب نحس عسران شوعتن سراويت تجراي نقوبو حزوا أب 13 مسكرم كلتشحن عسران قلتن سراويت إرترا نختما شرارو 5 قوقاترا سراويت تجراي حبيرو بحفشا أب تخبابي دما لعلي 310 شح حزبي تمزابيلو قتيلو 17 زقتل متقعتي نفاريت أب مقالة تخيدو أب عد دعرو نفرت إرترا 3 جزي أتكعن أب تخال أي جزي كاب 5 خساب 65 زخون سبات تقتلهم دحرزي سراويت تجراي كاب كل الأمحارة خزلق جميرو أب تكمت 10 إرترا متقعتا أزيا 5 حيلتو سراويت تجراي حبيرو براما صورونان زلام بسان كبير متقعتي أكايدا كابتي كله أقدمو استخايد خينات دما اتسخبدا مخانو تقلصه بكل شنخ بكلهم جنبارات سراويت كم معبل وحزه من اسياد دما خم قوصلي الرقفو شتل ترونفول استباهله تمراماري ابتن وحدات اوارح طراح العلي 100 شح سراويت كم زهالق قليصو بدحرزي سراويت إرترا نختما شره تقوصاصيروا بدبوب دما سراويت إثيوبيا علامطان كورمن حزوون أبز أوان بخلت حدار كلتشحن عسران قلتن أمونغو تجراين منغستي إثيوبيان سممع سلام بريتوريا تجيرو إذن سلام سممع النت أبز تجمر اللوجيزي دما عدوان أخصو من تتحزا أب تحتي تتحزا بوتاتات زنبرا هزب دما ببزحي قتل جميرو أب عسران حموشتن تقمتي كلتشحن عسران قلتن أبومبر حبرة أفريقيا مسافاقي أب جنوب أفريقيا بريتوريا ناي سلام سممع النت كمزي جمرا حبيرو أبتسممع منغستي إثيوبيان سراويت تجراين تراي يوم تساتيفهم أتم كالوت تساتفتي نايتو خينات توغوسيوم حلفو أبزو خينات بزحات هاجرات تساتيفنين تشاينا تركي كومون إمارات لمنغستي إثيوبيا وتهدراوي أقربوت جيرنالو بفلاي درونات أبتو خينات أدمعي فللي أمتينين دحرو خينات كم تلمود نايزي زوبا بوليتيكا اتخينات ازيون يرو مبقسيو إلكا اتقلصو عاب مخنيات أين برون قن لعلي حموشت هاجرات أساتيفو هيوت كبابي شدشت 100 شح سبات دما أطفيو لعلي 3 مليون سبات تمزابيلوم ببليونات زغطر نبرد دما عنيو اتخلو ازخينات زفترو مكراقن اتوم زبقسوون زمرحوون سبات ايسكموون يوم هزبي بزيادة دما من اسيات يوم تسكمت نايت معات زسوؤو زسنكلو زلاخيو زسددون نسوم يوم ازوم سبات حجون بتزحلفة زعاقبو يكونون اتمن اسري كساب استعززوم نساتوم نتخينات دو زبلو يكونون كميسي فتسيمو أبهي وطومن سترقو من زفتر اللوم تلوا يلن من اسي بحبار كوينو اي فالين كساب زي بلدما حجون كان مغتسالو دحر زبلو يكونون انبيتا خساب زي نقاس دما اتي زنسلالو زلو دبنا خينات كم تستلمد اتزو السادك والسديو